انت ولا انت من عشاق الصناعة التقليدية، حنا اليوم جبنا لك الهميزه اللي ترضي الخواطر حتى لبين يديك بالثمن مناسب. انت ولا انت باغي شي حاجة، ما عليك غير اتصل بيا على الرقم اللي كيبان لك في الفيديو، نوصلها لك فين ما كنتي في المغرب. باش تكون في علمك، توصيل فابور حتى لباب الدار، وما تلقاهاش عند شي واحد غير اللي كيبغي لك الخير يوصلها لك حتى ليدك. هاد الهميزه اللي كتشوف قدامك، اي ما غيفلتوهاش عشاق الصناعة التقليدية، المنتوج اللي يرضيك ويرضي الخواطر. حطيتي البلاطو بحال هكا لشي واحد فيك بواحد الشوفه مغايرة بهذيك الشوفه اللي كيشوف فيك شحال هادي، باش يحس باللي عنده المراد الزمان في الدار. ايوا اش كتسنى؟ المنتوج اللي حبيتي نوصلوه لك، اولا اللون اللي بغيتي غير قولها لنا، حنا نوجدوه ونوصلوه لك حتى بين يدك.